جوزي إلي. جوزي مرتي. أختها. بنت. هيدا مستر جيمس. إيمتى آخر مرة كنت pregnant؟ نخبرهم؟ I am. It is true. كم سنة لكم جوزين؟ 6 7. مزبوط. مين عرف أول شيء إنك pregnant؟ زوجي، أمي، أختي، رفيقتي. حتى أختي. so زوجي. أمي. خبرتي حدا؟ لا. أكيد؟ False. زوجي. في شي غلط؟ ولا حدا عرف مش أنت. هي إيه. أكيد أنا. كمان غلط. False. مش معقول. أكيد جوزها، مش لا. أنت عرفتها أول شيء؟ هلا خبرتها بركي ضاعت. هي قالت لي، بس قالت لي ما تخبري وائل. هلا صار لك 3 سنين قنعتيني إنه أنا أول واحد عرف. مين؟ مش أنت، it's not you. Okay أنا عرفت. Clear Blue. Clear Blue عرف أول شيء. True. Merci Clear Blue إنك فضحتني. بس now that صار في Clear Blue conception indicator، بتحسي إنه دغري رح أعرف إنه أنا pregnant وقد عمرو ال baby. Happy Mother's Day. عن جد ما كنت أعرف قيمة هالعيد غير ما صرت أنا أم. Day حبيبي. أوه. That's a first. حبيبي.